واحدة من أكبر التحديات اللي واجهتها لما انتقلت من العمل الوظيفي إلى العمل الحر هي التسويف، وهو نوع من الكسل بس مختلف شوي. لما فهمت شو هو التسويف وعرفت كيف أحاربه، قدرت أوعى على جوانب تانية من حياتي عم سوف فيها غير الدراسة والعمل، بالهوايات، بالرياضة، بالقراءة، أو بأي شيء بسيط أنا بعمله بالبيت. هذا الفيديو مهم ومفيد للجميع، لأنه صار في عالم عم تدرس أو تشتغل من البيت وصار عندنا وقت فراغ أكبر. دكتور مصطفى محمود بيقول اعمل بجد في أي شيء، وإن لعبت العب بجد. سلام، أنا إبراهيم رمزت، واليوم بدي أخبركم على طريقة بسيطة وفعالة في محاربة التسويف والكسل. أنت صاحي بكير ومصحصح وبكل طاقتك وشربت قهوتك الصباحية وجاهز لتقضي يومك وتخلص كل أشغالك اليومية، ولكن بوم بتبدلش تفكر وتتوتر. إمتى بدي أخلص؟ هل رح أقدر أخلص؟ هل رح أتأخر؟ هل رح أقدر أخلص كل هالأشغال؟ فجأة بتلاقي حالك قاعد شوي على الموبايل، وهي الشوي بتمتد لآخر اليوم، وبعدين بتحس بالندم لأنك ما أنجزت شيء. التسويف حسب ويكيبيديا تأجيل الأعمال والمهام إلى وقت لاحق. طيب ليش هيك بيصير معنا؟ فرارا من القلق الذي عاد ما يصاحب بداية المهام أو إكمالها، أو ما يصاحب اتخاذ القرارات. طيب شو الحل؟ إنه ناكل الضفدع. الضفدع حيوان فقاري من البرمائل. عم بمزح معكم، تعرفوا شو الضفدع؟ الضفدع هو واجبك الأكبر والأهم حسب كتاب ابدأ بالأهم ولو كان صعبا للكاتب براين تريسي. هذا الكتاب بسيط وسهل وفي أساسيات ترتيب المهام كلها. سمعته باللغة العربية عبر تطبيق ستوريتل للكتب الصوتية. رح أخبركم أكثر عن ستوريتل بآخر هذا الفيديو. بدك تحدد المهام وتبدأ بأصعب مهمة، وإذا في عندك ضفدعين مهمتين ابدأ بالضفدع الأبشع. تحديد المهام وتدوينها شغلة كتير مهمة. انك تشوف المهام قدامك وتعمل ترتيبات بسيطة حتقدر تركز أكتر بشغلك. وعادي جدا تعمل هذا التمرين بالأشياء البسيطة أو الناس ممكن تشوفها تافهة، لأنك وانت عم تعمل الشغلة المهمة أحيانا بتكون انت مشغول ب100 شغلة تانية تافهة صغيرة عم تخليك تنشغل على الشيء المهم. لما تخلص من الضفدع البشع بأول اليوم رح يصفى ذهنك ويخف التوتر وتقدر تكمل يومك برواق، أحسن ما تضل تأجل ويضل هذا الموضوع موترك طول اليوم. ومهم كتير نحدد الأهداف بدقة. مثال، ما نكتب مثلا بدي أدرس، لا بدي أدرس رياضيات من صفحة كذا لصفحة كذا أو الفصل رقم كذا. ما بدي أتعلم موسيقى، بدي ألعب جيتار من الفيديو اليوتيوب رقم 3. ما بدي ألعب رياضة، ما هو في زريليون نوع رياضة، أي نوع ومن وين المصدر، وهل حددنا المكان والزمان؟ طيب حددنا الشيء المهم اللي لازم نعمله. كيف نبدأ؟ نبدأ بالطماطم. البومودورو تكنيك، اسلوب الطماطم. ليش اسمها باسلوب الطماطم؟ لانه الشاب الايطالي اللي اخترعها كان عم يستخدم عداد مطبخ على شكل طماطم بالايطالي بومودورو. هي أكثر طريقة ساعدتني بالتسويف، وخاصة بالعمل الحر لما الشخص لازم يكون مدير نفسه، يعني ما بيكون عنده زملاء ليشجعوه أو بيئة عمل مناسبة لتحفزه أو تدخله بمود الشغل. الشخص لازم يحمس نفسه بنفسه. علمني عليها كوتش إنتاجية، productivity coach. نعم، أنا من شدة الرعب والخوف من شبح التسويف كان عندي productivity coach. وأنا عندي نوع غريب من التسويف، إنه بعد ما أحدد الأشياء اللي بدي أعملها باليوم بروح أحيانا بلش أشياء جديدة أو بنشغل بأشياء تانية. هذا الشيء بيخليني أحس بشعور حلو إنه أنا عم بشتغل، بس أنا فعليا عم بهرب لأنه ما عم خلص الأشياء المهمة اللي لازم أعملها بهذا اليوم. كيف نطبق أسلوب البومودورو؟ بكل بساطة منحدد المهام اللي بدنا نعملها، عملناها بالخطوة الأولى. 2، منجيب ساعة ومنعير 25 دقيقة ومنضغط ابدأ. ما مننشغل بأي شيء تاني خلال هي 25 دقيقة، حتى ما مننشغل بالمنبه. لما المنبه بيرن وعلى بعد 25 دقيقة ساعتها نحن منقوم مناخد 5 دقائق استراحة. 25 دقيقة شغل، 5 دقائق استراحة. هاي بومودورو وحدة، جلسة طماطم وحدة. منكرر هالجلسة 4 مرات، يعني ساعتين. بعد الساعتين مناخد استراحة ربع ساعة أو نص ساعة، وبعدين أبدأ بدورة تانية من البومودورو، ساعتين تانيين إذا عندي شغل إضافي. شو فوائد البومودورو تكنيك؟ أول شي بتخفف الخوف والتوتر اللي بيجينا من لما منفكر بأهدافنا الكبيرة. بدي انحف 20 كيلو، بدي اتعلم إنجليزي، بدي افتح قناة على اليوتيوب. طيب هاي الأهداف الكبيرة لما منقسمها لمهام صغيرة بيسهل علينا نتقبلها ونبدأ فيها. ولما منصغرها ل 25 دقيقة بيصير هيك منفكر بيننا وبين حالنا إنه معقول أنا ما عندي 25 دقيقة فراغ باليوم؟ مين ما عنده 25
25 دقيقة فراغ باليوم. 2 بتزود التركيز، وهي واحدة من أهم ركائز النجاح، إنه الواحد يركز بشغلة واحدة بس. الشطارة بالتركيز عالي الجودة القليل المستمر. إذا بتلاحظوا حصص الدراسية، حصص الطبخ، حصص الرياضة، حصص الموسيقى، كلهم محصورين بين نص ساعة على ساعة، وفي أيام راحة ولكن على مدة طويلة. صح أحيانا في دورات مكثفة تبع يوم كامل أو أسبوع كامل، هدول حلوين ومهمين، بس بيعطوك مهارات وعلم بشكل مكثف. لازم بعدها نبني عادات، وما فينا نبني العادات إلا بالأشياء القليلة اللي بنعملها على المدى الطويل. شغلتين كتير مهمين بالبومودورو تكنيك. أول شغلة التركيز التام، النت مسكر، بيئة العمل مرتبة. أنا كتير من الأحيان بسكر الواي فاي، وأحيانا بحط الموبايل كله بالخزانة، بس بعلي صوت التليفون علشان إذا في أشياء طارئة أو حدا حكي معي. ولو حدا حكي معي بكل سهولة بقول له أنا آسف، أنا مشغول عم باكل شوربة ضفادع بالطماطم. وشغلة تانية كتير مهمة إنه الاستراحة تكون حركية. اعمل ضغط، اعمل يوغا، اطلع لبعيد من الشباك، او روح ارتب شي هيك على الخفيف. بفضل انه ما نطلع من الغرفة ونعمل مشروبات ونرجي، لانه اصلا المي لتغلي بدها شي 3-4 دقائق. واكيد ما في سوشيال ميديا خلال هي ال5 دقائق، لانه كلنا بنعرف انه ما في شي اسمه 5 دقائق على السوشيال ميديا، هي خسة. وما تستهونوا بفترة الاستراحة، لانه هي رح تعطينا دافع اكبر لحتى نكمل لفترة اطول بدون ما نحس بالتعب او الارهاق. هي الشغلة انذكرت بكتاب ابدأ بالاهم ولو كان صعبا، الكاتب اللي علمنا ناكل ضفادع. وانذكرت كمان بكتاب العادات السبع للناس الأكثر فعالية، من أشهر الكتب، من أساسيات كتب التنمية. العادة السابعة كانت اجحذ المنشار. القصة باختصار، إذا عندك شجرة وعندك فاس بدك تقص الشجرة، إذا بتضل تضرب الشجرة من الصبح لبالليل حتتعب وما رح توصل لهدفك. بس إذا بتاخد استراحات خفيفة قليلة صغيرة مكررة خلال اليوم لحتى تجحذ المنشار، حتوصل لهدفك بسهولة. فالموضوع كتير بسيط ومذكور بأكثر من مصدر لأنه كتير فعال. كيف نطبق البومودورو تكنيك؟ بكل سهولة ممكن نجيب أي ساعة أو منبه ونعير 25 دقيقة، وبس تخلص منبلش ال5 دقائق الاستراحة. في مواقع وتطبيقات على الموبايل بتساعدنا نرتب المهام وتذكرنا ببداية البومودورو ونهايته، وبداية الاستراحة ونهايتها. أنا ما بحب استخدم تطبيقات الموبايل بهي الشغلة، لأنه بحس إنه الموبايل أصلا من مسببات التشتيت، فبحاول أبعد عنه لما بعمل الشيء المهم بيومي. أنا برتاح لما بستخدم المنبه الموجودة على الكمبيوتر. بستخدم موقع بومودورو تراكر. شو مميزاته؟ بسيط جدا، بقدر فورا أشغل العداد وابدأ فورا بدون تسجيل وبدون إعلانات مزعجة، وبيقلب عربي وإنجليزي. ولما أسجل ممكن استفيد من المميزات التانية، إنه المهام اللي ما خلصتها اليوم ممكن ألاقيها بكرة، أو ممكن توصلني تقارير يومية على الإيميل. رح أحط لكم الرابط بصندوق الوصف، مع رابط تحميل تطبيق ستوري تيل للكتب الصوتية. عندهم مكتبة كتير كبيرة، وأحلى شيء إنه بالاشتراك الشهري اللي بكلفنا $10 فقط ممكن نستمع لأي كتاب من المكتبة. يعني إذا استمعتوا للكتاب وما عجبكم بكل سهولة بتبلشوا بكتاب تاني. الكتب الصوتية هي صديقي المفضل من أكثر من 5 سنين، بالمشي، بالسواقة، بالمواصلات، أو لما بكون عم بعمل شيء ممل بالبيت. تصوروا إذا عم تقضوا ساعة واحدة بس يوميا بشيء كتير ممل بالمواصلات أو عم تشتغلوا شيء بالبيت، فهي 30 ساعة خلال الشهر. بس تخيلوا شو ممكن تصير بحياتكم إذا حولتوا هي ال 30 ساعة المملة والضايعة ل 30 ساعة من الكتب. نزلوا وجربوا، رح يسليكم كتير، وخاصة بهي الفترة اللي قاعدين فيها بالبيت. حنزل كم فيديو عن الإنتاجية والتسويف خلال الفترة الجاية، فتأكدوا أنكم عاملين اشتراك لحتى توصلكم كل الفيديوهات الجديدة. وخبرونا بلهجتكم أنتم بتسموا الطماطم باسم تاني غير طماطم، لأنه نحن بسوريا بنسميها بندورة. ناطر لشوف تعليقاتكم. سلام.